عشان تعرف تتفرج على فيلم لازم تعرف اساسيات كتابة قصة الفيلم تبقى شكلها عامل ازاي. وعشان ما تتلخبطش كتير انا جايب لك اسهل فيلم ممكن تتعلم منه ازاي الفيلم يبقى كويس ويبقى حلو ومكتمل العناصر. جاهزين؟ انا هسألهم في قصة ولا مناظر؟ بقول لك ايه يا كابتن، الفيلم ده قصه ولا مناظر؟ قبل ما اقول لكم الفيلم لازم اقول لكم كده خطوات سريعه بتتعمل في كتالوج السيناريو اللي هو اي كاتب في الدنيا لازم يلتزم بيه. في اول لحظه بيبين لك عالم الفيلم اللي انت داخل عليه، يعني في البحر، في الميه، في النهر، حرب ما حربش، الكلام ده. بعد كده بيظهر لك شخصيه البطل بشكلها المفروض تنبهر بيه، ومن اول 10 دقايق كده عشان تخلص بيدي لك معلومات كتير جدا عن تعريف بقى العالم بتاع البطل والبطل ومهنته وهو عامل ازاي وكويس ولا وحش وهل على علاقة عاطفية ولا لا. وكمان بيحط لك المشكلة اللي هيواجهها ايه. بعد نص ساعة من الفيلم بيدي لك حاجة اسمها التويست، هي الحبكة، ودي بتبقى حدث بيبتدي يتغير احداث الفيلم كلها، ويبتدي بقى البطل يشوف هو هيعمل ايه في المصيبه اللي داخل عليها. وبعد ال 30 دقيقه بقى عندك ساعه كامله او اكتر، دي بقى كلها مصايب والبطل بيحاول ايه يتفاداها، يحلها، يخلص منها، الكلام ده. ويفضل الفيلم ماشي كده لحد برضه ما يجي حدث تحس ان هو ضرب لك كل الاحداث اللي فاتت بالجزمه ويدي لك واحد جديد لحد اخر مثلا قول ربع ساعه تلت ساعه في الفيلم. هي بقى الذروه، هي اخر مصيبه عند الاخ ده، فيبتدي بعد كده الدنيا تتحل. وده المفروض اي قصه فيلم بتتعامل بالشكل ده. خلصنا دي بيخش لك في حاجات صغيره بقى اللي هو ايه، رحله البطل المفروض ليه موتيفيشن بتاعه، الدافع بتاعه ان هو يحل ياخد الرحله دي من الاول للاخر. غير بقى الدافع الداخلي، علاقه صداقه، علاقه حب، الكلام ده. عندك مثلا واحد صاحبه يطلع خاين، واحد داخل يقدم له معلومه، باين لك مهارات البطل، باين لك ان هو عنده شويه نقط ضعف كده، ملكش بطل يعني ايه سوبر هيرو، وازاي هو مع الوقت بقى يبتدي ايه كده ينضج كده فكريا ويحاول ان هو يتغلب على نقط ضعفه دي. ده ملخص سطحي جدا للسيناريو المفروض بيتكتب ازاي. والفيلم النهارده تقدر تقول ان هو عرف يطبق كل العناصر اللي مطلوبة لكتابة اي فيلم في الدنيا. الموضوع ده لازم تركز فيه كويس جدا، لان من الاخر اي فيلم في الدنيا انت بيبقى معاك كتالوج، هل توفر فيه كل العناصر دي يبقى الفيلم حلو جدا وهيعجبك. لو انت اساسا في فيلم ما عجبكش لازم تكون حتى عارف هو ما عجبكش ليه او ايه المشاكل اللي فيه. فيلم النهارده فول جاي، والفيلم ابتدى بداية واضحة جدا، هو ستانت اللي هو اللي بيعمل مشاهد الخطرة بديل للبطل في عالم السينما، جاب لك مدى الشبه بينه وبين بطل الفيلم اللي بيصوره. كمان جاب لك من اول دقايق علاقته بمديرة التصوير وان هما بيحبوا بعض جدا، لكن حصلت له حادثة ادت ان ظهره اتكسر تقريبا لمدة سنة واكتر، فانعزل عن العالم وانعزل عن حبيبته وقرر ان هو ما يخشش هذا المجال مرة تانية. لحد ما منتجة جات له، حبيبتك اللي هي مديرة التصوير بقت مخرجة وهتعمل اول فيلم في حياتها واخراجها وطالبك بالاسم. طبعا خلاه يتشجع ويرجع لعالم السينما مرة اخرى ويشتغل شغلته الخطرة جدا. مشكلة ان هو لما راح هناك اكتشف ان حبيبته دي اصلا مش طايقاه وما طلبتوش اصلا، بس هو كان سعيد جدا ليها. وابتدت المشاهد الخطر. نخش بقى في الحبكة الاولانية اللي هي بعد نص ساعة تقريبا من الفيلم. اكتشف ان المنتجة بتضحك عليه لان بكل بساطة ان بطل الفيلم نفسه اختفى، وان الدوبلير ده تقريبا عارف البطل كويس جدا لانهم تقريبا بيعيشوا مع بعض كتير، فطلبت منه ان هو يدور عليه ويشوفه راح فين، لان لو ما ظهرش الفيلم ده هينتهي ويتدمر. والموضوع مش موضوع هيتدمر انتاجيا بس، ده هيتدمر مستقبل حبيبته اللي هو ده اول اخراج ليها. دافع الخارجي لهذا الشخص ان هو يدور على بطل الفيلم اللي مش موجود واختفى طول الفيلم. في نفس الوقت مشاعر الحب ابتدت تتطور بينه وبين حبيبته السابقه، فالفيلم واخد كذا اتجاه الحب، ونرجع بقى المايه لمجاريها والكلام ده، تخلص من عقدته اللي هي كسرت ظهره وخليته يبعد عن الناس كلها. غير ان هو محاول حل اللغز ان هو فين هذا النجم واختفى فين وايه سبب اختفائه، المشاكل اللي قابلته والمصايب اللي ظهرت والمفاجآت اللي ظهرت كتير قوي قوي اثناء رحله البحث. طبعا بما انه رجل المخاطر والمشاهد الخطره، مقدرته على بقى الاكشن والتنطيط والكلام ده عاليه جدا. فيلم على مستوى الاكشن هو واخد رؤية وزاوية
يعني من قليل قوي لما تشوفها في فيلم، لان هو اكتر المشاهد الخطره اللي موجوده في الفيلم مركزه على اساسا المشاهد الخطره اللي بتتعمل في الافلام. فهو تحس ان هو واخد الكاميرا للناس اللي هم ما وراء الكاميرا، وحجم المعاناه وحجم الصعوبات اللي بيقابلوها عشان يعملوا مشهد خطر من اجل ارضاء الجمهور. فالاكشن اللي موجود في الفيلم اكشن ممتع جدا، ده غير الجانب اللايت كوميدي والرومانسي في الفيلم اللي تحس ان هو بيتطور تدريج كده واحده واحده كده لحد ما توصل لنهايه الحب الجميله. وطبعا اللغز والتويستات اللي موجوده في القصه، هو اختفاء نجم الفيلم واختفى فين واختفى ليه، والمصايب بقى اللي بتقابل اللي هو النجم بتاعنا اللي احنا بنتفرج عليه، وحجم المصايب اللي دخل فيها عشان يوصل لنجم بقى الفيلم اللي جوه. اداء راين جوسلينج بصراحه اداء ممتع، والاكشن طبعا اللي معمول في الفيلم اكشن حلو جدا. فيلم من الافلام اللي تقدر تقول اكشن على رومانسي على كوميدي، دي من الافلام ليها شعبيه جماهيريه كبيره جدا، كل الناس تقريبا بتتفرج على هذه النوعيه، سواء حتى لو مثقف جدا يعني وملوش في النوعيه دي، بس هو كانترتينمنت الفيلم ده مناسب جدا. حتى تفاصيل الاحترافيه بيقول لك بتتعمل ازاي، في جزء من الاحداث بيبين لك كيفيه صناعه المشاهد الخطره بيبقى عامل ازاي، فده فعلا من الافلام الممتعه جدا السنه دي. بقول لك ايه يا كابتن، الفيلم ده قصه ولا مناظر؟